بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. أما بعد، النهاردة هنتكلم على الكف اللي هو الكحة، ودي من الحاجات اللي هي بتكون مصاحبة للبرد. تمام. طيب، الكحة لما يدخلك مريض عنده كحة، ايه أول سؤال انت هتسأله؟ أكتر سؤال احنا بنسأله هو الكحة عندك ناشفة ولا كحة بلغم؟ الكحة بقالها قد ايه؟ دول اهم سؤالين انت بتسألهم للمريض. في الاول هنتكلم على، يعني انا حابب اتكلم على الديوريشن في الاول. لو كانت الكحة دي بقالها فترة قليلة اقل من 3 اسابيع، يبقى دي كانت مصاحبة لدور البرد اللي احنا اتكلمنا عنه، واتكلمنا عن علاج البرد نفسه. خلاص انا عرفت ان هي كحة مصاحبة للبرد، ببدأ بعد كده اشوفها دراي كف، كحة ناشفة، ولا برودكتيف كف، كحة ببلغم. طيب لو قال لي ان الكحة مستمرة معايا بقالها اكتر من 3 اسابيع، كده يبقى الكحة دي مش بسبب دور برد، لا، في مشكلة اكبر من دور البرد. المشكلة دي بقى ممكن تكون رب، ممكن تكون حساسية، ممكن يكون عنده مشكلة في الجيوب الأنفية، ممكن يكون شخص مدخن فالكحة مستمرة معاه عشان التدخين، ممكن تكون بسبب تاني خالص، وهو ان هو يكون مريض ضغط وبيكون بياخد مجموعة من الأدوية اسمها الاي سي انهبيتورز، اللي هي زي الليزينوبريل و... والإينالابريل. فدول بيسببوا كحة عند بعض المرضى برضو، مش عند الكل. وفي بقى سبب أخير اللي هو الجيرد ديسيز، اللي هو ارتجاع المريء. الارتجاع المريء، السكريشن زي ما احنا عارفين، السكريشن بتاعة الأسيد أو بتاعة الحمض بتكون زيادة جدا لدرجة إن هي بتطلع لفوق خالص، فبتسبب الإيه، الكحة اللي احنا اتكلمنا عنها. طيب، آه، نبدأ ندخل بقى على أنواع الكحة دي. هل هي دراي كف يعني كحة ناشفة، ولا برودكتيف كف؟ طيب، هو لو قالك الكحة اللي عندي كحة ناشفة، يبقى نقدر نديله ايه؟ بيقولك ممكن نديله حاجات بريفرالي، يعني حاجات كده خفيفة زي الاستحلاب والاستنشاق والكلام ده كله. وطبعا دي بتبقى يعني ايه نادرا ما بنستعملها. احنا ندخل على الحاجات اللي هي ايه بتشتغل سنترالي على طول. الحاجات السنترالي دي اللي هي بتشتغل على المركز الكحة في المخ، زي الكودايين اللي هو الكوديلار، والكودايين اللي هو السولبادين، وهو ده مش موجود طبعا في السوق. الديكستروميثورفان، والديكستروميثورفان موجودة في معظم أدوية الشرب اللي موجودة، يعني زي البرونكوفان، زي التوسكان، زي التيسيفان ان، السيرينول، ليوكافول، كل الحاجات دي. تمام. في حاجات بتشتغل سنتر بريفري زي السيليكون، والسيليكون مشهور اكتر يعني هو موجود منه راس وموجود منه البوس، والبوس هو يعني مشهور جدا بالنسبة للأطفال يعني. تمام. طيب، البرودكتيف كف اللي هي كحة ببلغم، دي معظم الحاجات اللي هي الاكسبكتورنت او الطاردة للبلغم، تبقى حاجات يعني ايه طبيعية، ومعظمها مشهورة جدا. الجوافنسين اللي هو ورق الجوافة، وده موجود في الاولفنت، في التوبليكسيل اللي هو حاليا بقى اسمه الاوبليكس، طبعا التوبليكسيل ما بقاش موجود. الليكوريش اللي هو عرق السوس، ده موجود في البرونكو. امونيوم كلورايد في الافي بيكت. ومن الحاجات المميزه في الامونيوم كلورايد او في الافي بيكت، ان هو انت بتلاقي مكتوب عليه ان هو مميز او كويس للناس المدخنين. ف الحاجه دي لما تدي للمريض وهو يقرا مثلا ان هو للمدخنين وكده، بيبقى مبسوط يعني بحاجه زي كده. مذيب للبلغم، ميوكوليتيك، زي الاسيتايل سيستين. فوروا الاسيتيل سيستين ده بنشوفه في الصيدليه، نلاقي فيه منه تركيزين. تركيز بيكون 200 مللي جرام وتركيز 600. تقدر تطلع الاثنين، الجرعه بتاعته يعني يا اما تطلع ال 200 وتقول له 3 مرات، تطلع ال 600 وتقول له ايه مره واحده بس. والاسيتيل سيستين من الحاجات الممتازه جدا، لانه ليه استخدامات تانية. هو بيقلل السكريشنز اللي موجوده، مش بس بالنسبه للكحه، لا، بالنسبه في الفيرتيليتي. بعض الدكاترة بيكتبوه علشان يخلي السيمن أو الحيوانات المنوية تبقى سريعة، يحسن الموتيليتي بتاعتها.